السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع التهاب المرارة. والتهاب المرارة ده ممكن يكون نتيجة حصوات، وده في حوالي 90% من الحالات. 10% لما بنعمل سونار ما بنلاقيش حصوات. طيب، ايه هي المرارة دي؟ فين المرارة دي؟ في الجزء العلوي من البطن، الجهة اليمنى، أسفل الكبد. هو عبارة عن كيس على هيئة، هو كمثري الشكل. ده بيبقى فيه العصارة المرارية. والعصارة المرارية دي بتبقى حوالي زي 50 سنتي. الكيس ده لما المرارة بتفرز من الكبد بتخزن في هذا الكيس. والعصارة المرارية أو الصفراوية دي بتنزل بعد كده هوت في القنوات الصفراوية، بتنزل على الاثنى عشر. وأيضا العصارة البنكرياسية بتصب مع العصارة المرارية في الاثنى عشر. لو حصل إن في حصوات، الحصوات دي هي بتكون موجودة في المرارة. ولو في حصوات صغيرة ممكن تتزحلق وتنزل وتعمل انسداد في القناة الجمعية اللي هي بتاعة القناة الصفراوية والقناة البنكرياسية. ومن هنا بتيجي الخطورة. الخطورة ممكن يحصل التهاب في البنكرياس، وممكن يحصل انسداد في هذه القناة المرارية، تؤدي إلى التهاب شديد في القنوات المرارية، ويحصل نوع من انواع انسداد في القناه المراريه. طيب، بالنسبه للالتهاب المراري ده بيجي على هيئه الم او مغص مراري. والالم ده بيبقى من النوع الشديد، المريض ساعات ما بيقدرش يتحمله، وفي بعض الاحيان بنلجأ ان احنا نديله مسكنات قويه، يعني على اساس ان ده الم شديد جدا. هذا الألم ممكن يكون مصاحب ب غثيان، وفي بعض الأحيان قيء، وفي بعض الأحيان بنلاقي فيه نسبة صفرة بسيطة. لكن لو لقينا نسبة صفرة جامدة والعين مصفرة جامد، نفهم إن كده حصل انسداد في القناة الصفراوية، أو القناة المرارية. وبالتالي ده بيبقى علاجه مختلف شوية. طيب، آه، نفهم من الكلام ده هو ان الالتهاب المراري ده هو نوعين: نوع حاد ونوع مزمن. النوع الحاد ده بيجي على هيئة ايام نلاقي فيها ان المريض ده بيتألم، وخصوصا لما ياكل اكلات دسمة. والألم ده في بعض الأحيان بيبقى مصاحب بارتفاع في درجة الحرارة وغثيان وقيء. أما الالتهاب المزمن ده بيبقى نتيجة إن العلاج ما خدش علاج كافي للحالة الحادة، وبالتالي في بعض الأحيان بيحصل تكرار لهذه الآلام. وبالتالي المريض بيخش في حالة مزمنة عبارة عن ألم متكرر في البطن، في الجزء العلوي من البطن ناحية الجهة اليمنى. وطبعا الألم ده بيسمع في الكتف اليمين وبيسمع في الظهر. وده اللي بيميز الألم بتاع المرارة، إنه بيسمع في الكتف اليمين وبيسمع في الظهر. في برضك حاجة تانية احنا بنميزها، لما بنحط ايدينا على الجهة اليمنى ناحية الكبد، وبنقول للعيان خد نفس عميق، يجي ياخد نفس عميق واحنا حاطين ايدينا على المرارة، نلاقي العيان مش قادر يعني يطلع النفس بتاعه، يحبس النفس بتاعه، لان كده المرارة بتاعته هتتخبط في ايدينا، وبالتالي هو خايف. وبالتالي ده اللي بيميز الالتهاب المراري. بنقدر نعرف ان المرارة ملتهبة. وفي بعض الاحيان لما بنحط ايدينا على المرارة بتاعت العيان نلاقيها مؤلمة، العيان يتألم منها. طيب، ازاي احنا بنشخص
الالتهاب المراري دوت؟ بنشخصه اولا، بنسمع الشكوى بتاعه المريض والتاريخ المرضي، بنعمل اشعه تلفزيونيه نلاقي فيه حصوات في المراره. في بعض الاحيان بنعمل صوره دم نلاقي كرات الدم البيضاء عاليه. في بعض الأحيان بنعمل إنزيمات كبد، في بعض الأحيان بنلاقي إنزيمات الكبد عالية. أما لو لقينا الألقلاين فوسفاتيز عالي ولقينا نسبة الصفرة عالية قوي، نفهم إن حصل انسداد في القناة المرارية. طيب بالنسبة ساعات برضك بيحصل مضاعفات، يعني مثلا الالتهاب المراري ده ممكن يؤدي إلى ثقب في المرارة نتيجة إن الحالة حادة والتهاب شديد، وده طبعا يدخلني في مضاعفات، ممكن يؤدي إلى غرغرينة في القناة في المرارة، نتيجة ان الانتفاخ الشديد اللي حصل في المرارة نتيجة الالتهاب ادى الى ان الاوعية الدموية ما توصلش دم كافي للمرارة، وبالتالي بيحصل نوع من انواع الغرغرينة في القناة المرارية، وده طبعا ممكن يؤدي لشوك او بيؤدي الى هبوط شديد عند المريض، وممكن يؤدي الى التهاب بريتوني. في بعض الأحيان برضك بتحصل مضاعفات، زي بيحصل ناسور ما بين المرارة وما بين الأمعاء الدقيقة. كل المضاعفات دي بتبقى نتيجة إهمال في العلاج، أو ما خدش المريض علاج كافي. في بعض الحالات بنلجأ لعمل أشعة مقطعية أو رنين مغناطيسي لما نشك ان ممكن يكون حصل حاجة زي غرغرينة او زي خراج في المرارة، او زي يعني التهابات نتيجة سرطان في المرارة. بنلجأ في بعض الاحيان لعمل رنين او اشعة مقطعية. طيب اتفقنا على ان الالتهاب المراري ده ممكن يتشابه معانا مع قرحة المعدة، او الالتهاب الحاد في البنكرياس، او ممكن يتشابه معانا في خراج في الكبد، او ممكن يتشابه معانا في التهابات او انسداد معوي. كل الحاجات دي هتديني ألم شديد، وممكن الدكتور هيميز التهاب المرارة لما يعرف التاريخ المرضي، ولما يعمل أشعات وتحاليل هيقدر يعرف إذا كانت دي التهاب في المرارة ولا لأ. العلاج عادة بندي مضادات حيوية، وفي نفس الوقت في بعض الأحيان بنلجأ لعملية جراحية نشيل فيها الحصوات بتاعة المرارة. في بعض الأحيان بنلجأ لمنظار اللي هو الاندوسكوبيك ريتروجريد كولانجيو بانكرياتوجرافي. في بعض الأحيان لو العيان حالته لا تسمح بالجراحة بنعمل زي درنقة عشان ننزل الصديد وكده. بندي مسكنات قوية، بندي محاليل. كل الحاجات دي كلها على أساس إن احنا نقلل من التهاب المرارة. لكن في كل الأحوال طالما إن في حصوات في المرارة وعاملة التهاب، يبقى لازم إن احنا نشيل المرارة دهيت. ودلوقتي احنا عادة بنشيلها بعمل كنا الأول بنعمل عمليات جراحية، دلوقتي بنعمل زي منظار عن طريق البطن، ونشيل المرارة باللابروسكوب. طبعا العملية دلوقتي بقت بسيطة جدا، بتاخد ساعة أو ساعتين، وفي نفس الوقت العيان ممكن يخرج في نفس اليوم أو تاني يوم. طبعا الوضع اختلف خالص عن زمان. تشخيص الالتهاب المراري مهم جدا جدا عشان ما نخشش في مضاعفات، وفي نفس الوقت لازم نعرف ان لازم الحصوات اللي موجودة في المرارة دي او المرارة دي تتشال بحصواتها عشان ما يحصلش تكرار للآلام والالتهابات بتاعة المرارة.
أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتم من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.